هدد الناطق باسم ميليشيا الحوثي محمد عبد السلام باستهداف السفن التجارية وناقلات النفط في البحر الأحمر. تهديدات الحوثيين الجديدة بضرب الملاحة الدولية في البحر الأحمر تتزامن مع كشف الميليشيات عن امتلاكها لصواريخ بحرية زعمت أنها صناعة محلية تحمل اسم المندب، في حين تؤكد التقارير أنها صناعة إيرانية تم تهريبها للميليشيات عبر ميناء الحديدة. غادر رئيس الوزراء اللبناني المستقيل سعد الحريري العاصمة الإماراتية أبو ظبي بعد لقائه ولي عهد أبو ظبي الشيخ محمد بن زايد. كان الطرفان أجريا مباحثات تتناول الوضع في لبنان بعد إعلان الحريري استقالته قبل يومين من رئاسة الحكومة. أعرب الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عن ثقته الكبيرة في العاهل السعودي الملك سلمان